انت كيف تضرب امك عشان خاطر مرتك يا كلب؟ اعمل لها ايه يا اخي؟ ما هي اللي كاتمه على نفسي وكل شويه كلام والصراحه انا تعبت. مرتك خربت البيوت دي بعد ما ركبتك دلدلت رجليها زي دلوقتي، وكمان تيجي على امك اللي ربطك وشالتك في بطنها 9 شهور بعد ما مرتك بصت في عينك ولفت حواليك وقلبت دماغك خليك تشتم حتى امك اللي خلفتك. ويا ريته شتمها وبس، دهانها وضربها قدام الناس. يا اخي ما صعبتش عليك امك؟ ما فكرتش في اللي عملت امك معاك زمان؟ ده امك اللي كانت بتشيل عبلك، جايه دلوقتي بعد ما اتجوزت عملت لي فيها راجل. اول ما تعمل فيها راجل تعمل على امك زي ما قال اخوك، هي ركبتك ودلدلت. دلدلت ولا ما دلدلتش؟ انا بدل المره مليون قلت له كان عاوز اعزل من هنا. اعزل بس قسما بالله ما تمد ايدك على امي ولا تفكر انك انت تبص لها بس، ما ارحمك ولا ارحم مرتك دي، فاهم؟ وسواء عزلت او ما عزلتش هتعيش خدام تحت رجل امك. امك اللي شافت معاك المرار هتعيش خدام تحت رجليها، عشان لو جيت على امك تاني مش هتشوف يوم عدل في الدنيا. لو جيت على امك عشان خاطر مرتك مش هتكسب ولا دنيا ولا اخره. اوعديك انا ما عنديش مشكله من الكلام ده كله، مرتي ثم مرتي ثم مرتي. انت كمان هتغير في الدين، بدل ما تقول امي ثم امي ثم امي بقت مرتك كل حاجه عندك. بعد ده كله بتبدي مراتك عن امك، وده جزاتها ما تضربها بالقلم. يرد عليك الكلام ده يا منعم؟ ما احنا عارفينه من الصغر عيل جاي لهدف ولا ده يتوقع منه اي حاجه. يا اخي هانت عليك امك تمد ايدك عليها عشان خاطر مرتك؟ هانت عليك؟ قلبك ما تقطعش وانت ما تمد ايدك على امك؟ انت ايه؟ قلبك ده حجر؟ اخوك اللي عايش بعيد عن امك وعايش في بيت لوحده، شايف بيقول ايه؟ ده اخوك ده قبل ما يسمع عن امك فيها حاجه بيجي يجري ومش عارف يراضيها بايه ولا بايه. حتى مرته اما تيجي اما تقعد تحت رجليها، دمك دي تحت رجليها الجنه. احنا لو طلنا نجيب لها حته من السماء مش هنتاخر. اسمع، اللي انت عملته في امك ده هيترد فيك بكره وبعده، وافتكر الكلام ده كويس. ابنك او بنتك هيعمل فيك نفس اللي عملته في امك، وهتبقى عبره لاولادك. وتتذكر الكلام ده كويس، واللي في دماغك امشي بيه، واللي يقولوا لك مرضك امشي بيه، بس هتلاقي عقبته في الاخر بعدين. بص انا هقولها لكم المره الثانيه، مرتي ثم مرتي ثم مرتي ثم ما فيش حد تاني. برضه تاني هتغير في شرع ربنا وكلام ربنا. والله يا ابني انا ما صعبان عليا غير امك. امك اللي ياما سهرت عليك الليل، امك اللي شالت عبلك وكانت دايما يوم ما تتعب ولا حاجه تسهر جنبك. خلاص ما دامت الناره ركبت على الراجل ودلدلت، خلاص تتوقع منه اي حاجه، خلصت يا حبيبي. وبعدين فين الشهامه والنخوه بتاعتك؟ الشهامه والنخوه بتاعتك يا راجل، يلي يوم امك ما خلفتك وفرحت بيك وقالت جبت راجل، جايبه راجل عشان في الاخر يهينها عشان مرته. افتكرتش ساعة ما خلعت الحلق من ودنها يوم فرحك وبعته عليك ما بصيتش في عينيها يوم فرحتها بيك ساعة الفرح؟ كل ده نسيته خلاص؟ كسرت بقلبها وكسرت بخاطرها عشان خاطر مرتك؟ ما خلاص البيه نسي كل ده وعمل نفسه راجل، واول ما عمل نفسه راجل عمل نفسه راجل على امه. تصدق بالله والله انت ما هتشوف يوم عدل. روح خلي مرتك تنفعك.